السلام عليكم، وياكم كادر مركز المهندس. اليوم نستعرض لكم جانب من اعمالنا فيما يخص برمجة وصيانة السيارات الامريكيه. عندنا هاي جيب جراند شيروكي 2013 خليجي، فعلنا لها خاصية تشغيل عن بعد بالبرمجة فقط بدون اضافه اي جهاز. ما تلاحظون اشتغلت السيارة، وهذا الاطفاء مالتها، كذلك تفعيل الانذار اثناء القفل، كذلك فعلنا لها ظهور مؤشر الاطارات على الشاشة لان كان ما موجود بيها. حاليا مشتغله امامكم. كذلك خاصية التقفيل التلقائي من تخلي السيارة D وتمشي 15 mile كسرعه تقفل وحدها. نجي على الجيب جراند شيروكي ذيك 2015، سوينا لها فتحه fuel pump مع غطاء نظامي مثل ما وعوديكم. طبعا تثبيت براغي بلاديه على البرغي مال الشركة، كذلك على هذا البرغي 18 من ينزل عليه cushion يتقفل تماما. ولاحظوا مستوى العزل مالته. كذلك بدلنا fuel pump قاعدة كاملة نوع موبر، لان القديمة بها تسحب تيار عالي وبها ضعف. وعندنا هاي ال 22 السومت، هاي كانت بها مشكلة بال power steering عالجناها. كذلك مشكلة بكاميرات 360 كانت ما تشتغل، رجعنا فعلناها بفضل رب العالمين توفيقه. هاي حاليا كل الكاميرات شغالة. تحياتي.